أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله وبحمده
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. رب أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. رب أعوذ بك من عذاب النار وعذاب القبر. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك إنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك إنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك
إنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عينا اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر اللهم إني أعوذ بك من عذاب النار اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر لا إله إلا أنت اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة رب كل شيء وملائكه أشهد أن لا إله إلا أنت أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركي اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم يا جميل يا الله يا قريب يا الله يا عجيب يا الله يا رؤوف يا الله يا معروف يا الله يا لطيف يا الله يا حنان يا الله يا منان يا الله يا مجيب يا الله يا عظيم يا الله يا ديان يا الله يا برهان يا الله يا سبحان يا الله يا سلطان يا الله يا مستعان يا الله يا محسن يا الله يا متعالي يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا كريم يا الله يا عليم يا الله يا حليم يا الله يا جميل يا الله يا عليم يا الله يا حليم يا الله يا جليل يا الله
يا مجيد يا الله، يا مفتح الأبواب يا الله، يا فرد يا الله، يا بكر يا الله، يا أحد يا الله، يا صمد يا الله، يا محمود يا الله، يا صادق يا الله، يا غني يا الله، يا شافي يا الله، يا كافي يا الله، يا معافي يا الله، يا باقي يا الله، يا آخر يا الله، يا ظاهر يا الله، يا باطن يا الله، يا مهيمن يا الله، يا عزيز يا الله، يا سلام يا الله، يا جبار يا الله، يا خالق يا الله، يا مصور يا الله، يا بارئ يا الله، يا قيوم يا الله، يا حي يا الله، يا قابض يا الله، يا معز يا الله، يا مذل يا الله، يا قوي يا الله، يا شهيد يا الله، يا معطي يا الله، يا مانع يا الله، يا حافظ يا الله، يا دافع يا الله، يا وكيل يا الله، يا كفيل يا الله، يا ذا الجلال والإكرام يا الله، يا مجيب الدعوات يا الله، يا منزل البركات يا الله، يا كافي المهمات يا الله، يا بافي الحسنات يا الله، يا سيد السادات يا الله، يا ماحي السيئات يا الله، يا رافع الدرجات يا الله، يا وهاب يا الله، يا تواب يا الله، يا متين يا الله، يا حكيم يا الله، يا مقتدر يا الله، يا غفور يا الله، يا غفار يا الله، يا بصير يا الله، يا معيد يا الله، يا خبير يا الله، يا مبدئ يا الله، يا رفيع يا الله، يا متكبر يا الله، يا سميع يا الله، يا أول يا الله، يا هادي يا الله، يا قائم يا الله، يا سدار يا الله، يا ساتر يا الله، يا فتاح يا الله، يا رب السماوات والأرض يا الله، يا ذا الجلال والإكرام يا الله، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك بحق هذه الأسماء كلها أن تصلي على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت وترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصلى الله تعالى على سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد
وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.